أنا مونيك باسيلا زعرور. Bonjour. حلوم لا، عكاوي لبنة عادي مع شوية زيت ما بحب قول شيء مني أكيدة منه 1,000,000%. كتابة صحي وسريع الجديد أحلى هدية. ما بعرف أنا ليش العالم كلها بهالبلد بتستحي إنه برافو عليهم واللي عملوا عمليات وضعفوا هالقد. بحس أمرار في الصبح بكير عندي كثير نوع من النشفين بالتم. يمكن معك سكري، سكر وروح على المستشفى. ألو، ما عاد استرجع يا حرام، قال لا شو بدي أحكيها. صحي وسريع مع مونيك باسيلا زعرور كل جمعة ابتداء من الساعة 12 الظهر على صوت الغد.